Bonjour bonjour وعسلامة، لاباس عليكم؟ اليوم حبيت نعمل فيديو على الناس اللي تمشي للبحر وقول عليهم ماشيين باش يسهروا، فهمت؟ الناس الفياسة، مش نحكي على الناس معناها ال normal، الناس الفياسة اللي تلقاها طفلة لابسة لبسة السهريات الكل، لابسة ال faux bijoux اللي عندها في الدار الكل، تلقاها لابسة compensé ولا talon تغفص بيه في وسط الرمل، ساق تغرق الأخرى وهي تمشي، وريحة البارفان من هنا لغاديكا، قول دوشت بها قبل ما تخرج. تلقاها تبقس بال les strass فوق راسها وفي شركتها وفي بلالتها وفي يديها، وقريب des robes soirée بال voile من تالي تتكركر. فهمتش انا علاش هذا كله. عايز نقول واحد باش يمشي يعوم، لا باش يمشي يعمل défilé ومن بعد يعوم وبعديك يعاود يرجع يعمل défilé واحد اخر. والا هذاك الولاد اللي تلقاه عامل لبس lunettes Ray-Ban ولا ما شنو، لونها زرقاء ولا خضراء ولا orangé، ويجري يجري يجري يعمل plongeon في وسط ال piscine ولا في البحر، حسيلو يخرج هو وياها الوان الوان، قول قوس قزح في وجهه، شعره واقف كشوك، ولا تلقاه يعوم لبطن كيفو كيف الطفله، تلقى تدخل هي شعرها مجبود تلمو كعكه الفوق وتعمل لك السرتات تقول ودنين ارنب هكا واقفين، ويخرجوا من البحر كما قلت لكم كانوا يعوموا لبطن هكا juste هكا ريوسهم ليه. تخرج تعاود كالعادة تحل شعرها وتعاود تعمل حميرة ومكياجها ساعة، تلقاهم مكياج 6 12 وحميرة أحمر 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 أحمر، ومكياج والبنسو والماسكارا والفوندوتان والفراجو والفرابوبيير الكل حاسيلو. فهمتش أنا كي عبد يمشي يعوم، est-ce que باش يمشي يعوم باش يتفرهد ويتبرمزه ويقعد تحت السمش، ولا يمشي باش يفيس على هذيك وذاك وذيك لابسه Chopard، يلزمني انا نلبس ما نعرفش انا روبرتو كافالي ولا نلبس. يا وليدي يا وليدي، راهو البحر بتاع باش تمشي تتفرهد، تتمرمد في الرمل، تضحك مع اصحابك، تعمل ضحكه، تعمل جو، تعمل bronzage، تعمل غطسه، مش نتاع باش تمشي تفيس على هذيك شنو لابسه وش بيه هذيك لابسه هكاكا وش بيه هذيك عامل هكاكا وش بيه مش هكاكا. راهو غالطين، فاهمين البحر بالغلط راه والله. حسيلو انا نحبكم برشا، وتحيه للناس اللي فهمتني كالعاده، مش تفهموني بالغلط. يلا bonne journée، bye bye.